مساء الخير. النهاردة الجزء الرابع والأخير من قصة رندا المرعبة. الدنيا بقت صعبة جدا وغريبة، ورندا ما بقتش عارفة ايه اللي بيحصل لها بالظبط، وأهلها ما بقوش عارفين يتصرفوا. هي رندا ملبوسة ولا ممسوسة ولا مريضة نفسية؟ أمها لفت على الدكاترة النفسيين وعاوزين حل، بس الدكاترة قالوا لها إن مفيش حاجة عندها. وهنكمل النهاردة بقية ونهاية القصة المفزعة. المهم حالتي اتغيرت جدا، وبقيت كل يوم أتكلم معاهم في البيت بصوت مختلف، مرة راجل ومرة ست، وهم قالوا عليا مريضة نفسية. وطبعا قرروا ياخدوني للدكتور نفسي في السر، لأن عندنا الدكتور النفسي في المنطقة الشعبية يعني مجنونة، وانتوا عارفين ده غير حالي اللي هيقف في الجواز. خدوني لدكاترة كتير، واللي يقول الانفصال في الشخصية، واللي يقول دي معندهاش أي حاجة. المهم موصلوش لأي حاجة. ماما زي أي أم مصرية بتجهز فيا أنا وأختي الكبيرة، وبتشيلنا حاجات لجهازنا. كانت بتجيب الحاجة ونرصها فوق الدولاب وتحت السرير. اليوم ده أنا شلت بطانية فوق الدولاب مع كفرت، وبعد ما خرجت من الأوضة لقيتهم وقعوا على الأرض. قلت يمكن أنا محطتهمش كويس. رجعت الأوضة وحطيتهم تاني، وقبل ما أخرج لقيت زي ما يكون حد رماهم من على الدولاب. وانتوا عارفين دواليب زمان القديمة كبيرة وواسعة، يعني الحاجة ما تقعش بسهولة منها. ده زي ما يكون حد بيرميهم من فوق الدولاب. ماما قالت لي خلاص خليهم على الأرض لحد ما حد من اخواتك يجوا يحطهم كويس. رحت اتفرج على التلفزيون، لقيت حد معدي من قدام التلفزيون، فقمت سألت ماما وسألت اخواتي، لكن مفيش حد عدى. قلت يمكن بيتهيألي وده خيال، لأن مفيش حد منهم خالص عدى. والخيال ده خرج من الأوضة اللي فيها جهازي وجهاز أختي. بعدها بابا جاب 4 شيوخ، وكان كل منهم المنطقة واحدة. من برا المنطقة لما دخل الشيخ الأخير قلت له خليه يخرج برا، لأنه أقوى واحد فيهم. وحسيت بخنقة كبيرة لما شفته. تعرف لما تحط الدهب ومش تلاقيه؟ عارف الشعور ده؟ طب تعرفي لما اتصل بحد واتكلم معاه كتير، وبعد ما اقفل التليفون اقول هو انا كنت بتكلم مع مين؟ ما كنتش بحس ابدا بالاحداث اللي بتحصل لي، بس هما كانوا بيحكوا لي بعدها كل حاجة بالتفصيل. الشيوخ اجتمعوا وقعدوا يقرأوا القرآن، وشربوني مية، ورشوا حاجة في الأرضيات. وكان في الطفل الصغير عمال يلعب ويتنطط، وخرجوا الطفل برا ومشوا من البيت. كل اللي حضرتهم من الكتاب، لأن أنا بقرأ فيه، حضرت جن بالغلط من غير ما أعرف، غير أن كنت معدية على عمل بس مش معمول ليا. أنا عديت غلط. العمل كان معمول عند واحدة مسيحية لواحدة قريت، وأنا عديت على العمل قبلها للأسف الشديد، واتلبست من الجن مسيحي. قعدت أعمل لهم إشارة الصليب وأتكلم بأصوات غريبة أوي. المهم قعدوا من بين كل صلاة وصلاة ينزلوا يصلوا ويجيبوا، ويفضلوا 4 أيام على النظام ده. وطبعا في ناس بيقولوا الجن يخرج من رجلي، ودي فعلا حقيقة، لأنهم خرجوه من معظمهم من رجلي، وقالوا لازم البيت كله يتقرب فيه قرآن ويترش بمية قرآن. وطبعا لما خرج من رجلي سابوا أثر شديد، وبقلاش أوصف المنظر لأنه بشع بالفعل. والحمد لله قدر ولطف. أنا حاليا متجوزة وأم لطفلين. ساعات بيحبوا يلعبوا معايا، بلاقي أطفال صغيرة بتضحك وبتتنطط في الشقة، بس خلاص اتعودت عليهم، مش بيأذوني الحمد لله. وكده نكون خلصنا الجزء الأخير من قصة رندا. سلام.